خير يا اخوان، شلونكم؟ عساكم طيبين؟ والله يا جتكم نوم هاليوم، رقدت الساعة 4 الفجر وقمت الساعة 6 المغرب. مطلوب يا ماجد النادر، عندنا مطلوب يا ماجد النادر، عندنا مطلوب يا ماجد النادر، مل عليكم. عندنا مطلوب يا ماجد النادر. ها العلم وش مطلوبك انت ويا واحد؟ سلامتك. ايوه نبغاك تودينا الطايف. وين اوديك في الطايف؟ نبي البرج. البرج؟ ايه. ليه؟ نبغى نلعب هناك. يعني تروح انت وياه للبرج عشان تلعب؟ ايه. واذا قلت ماني موديكم؟ انا انت رجال كفو. ان شاء الله انك توافق. وش اللعبه اللي في البرج؟ وش يعني هذه؟ حق التزلج. تتزلجون؟ إيه. انتم ما مشيتوا على الارض عشان تتزلجون. كيف جينا احنا؟ اي صح نسيت. طيب شرط. وش؟ تدفعون طال عمرك كل واحد يدفع له 100 ريال. 100 ريال؟ تبغى 50 ريال حق الرجيم؟ طيب اسمع. ها 100 ريال اعطيك اياها بعدين. متى؟ ها؟ متى؟ بكره بعدها. وانت متى تدرين؟ بكره. طيب على المياه، اسمع، على المياه حقت التزلج 50 حقت العشاء، يعني 200 كلها. يلا خلاص تلقاها تحت فراشك. إيه. وين ها تلبس؟ دي الحين ما معنا وحنا راجعين نصور واعطيك اياها. إيه. اكيد. إيه. ناويين البرج؟ ايه مره. بس اني ما اقدر، انا بروح عند انا تقدر. عطنا الموتر. عندك الموتر تسوق. امسك فك الجنط، حط على دي. ايه. وامشي. وروح. ها روح. حط فك الجنط وروح. ها تفتح. لا روح. لا كيف نروح؟ روح يا رجال. ها تفتح. ها. دقيقة يمكن. والله نقصان ها. يلا تمشي. الله يوفقنا وياك. هلا يا ابو فهد. ارحب يا ابو فهد. يا مرحبا، عطنا الاغراض، عجل ابو فهد. الاغراض هذه شيلها، انا احبرك انك بتودي العيال التشلج. اي والله، ايش دراك انت؟ والله اني بحاويكم. وانت ايش دراك؟ من علمك؟ اشوف من السناب حقك. في ذمتك. يلا وتتخوينا يعني؟ ايه. تعرف تتزلج؟ ايه. اكيد. ايه. هراح عطنا الاغراض واركب. يلا عطنا الاغراض. يا مرحبا والله ومسهلا يا ابو متعب. الساعة والله المبروكة. مرحب والله العظيم انه يبال الشغل. ليه؟ جاك مني خطأ. ايه هالخطأ راكبك مساسك على راسك، واقسم بالله العظيم اني لحوسها معك ما يسمعني. ايوه. اما رجال تضبط وضعك معي. ها. احنا بدينا الحين ايه في شغلة والله ما عاد ندري. والله ما عاد ادري. قام يتخلى عن الثاني. يا اخي ما الناس الحين الواحد مشغول. انت عندك، انت مشغول ولا ما عندك شيء؟ ما عندي شيء. ها. اقول الله يرحمها براحتك. حي الله الشباب، حي الله الشباب. ديري عطرها الشباب. ها. الحين انا اللي موديهم، انا تراني بستحي من الاول في سيارتكم اخاف تنزلني. لا ما انا اخذهم ليش؟ هذا طال عمرك عشان يتزلجون. عشان هو؟ هناك محل حق تزلج. تزلج وش؟ ثلج. هذه تزلج. ايه بطرح. ها؟ تحدى هناك وبطرح. يا اخوي الله يرحم والدينك، انا اطرح لي بس اطرحك واحد طول عمره 6 سنوات بنت لا بطرحك انت بنفسك بعد. ها بس هقعد، هقعد اقعد. خلاص تزلج. ايوه خلاص. العيون. الرجال يسمع تزلج حلبة مصارعة يقول بطرحك. انا اقول شوف. لا خليه يشوف هناك. اول يقول بطرحك. لا شوف البراند يطيح من نفسه في التزلج، عرف انه ضحك. تزلج حق ثلج. ويسمع حلبة مصارعة المصري. هذول ما يبغون التزلج. ما يبغون، خلهم. 2 على 1. 2 على 1 الواحد. انت ايش تبغى؟ انا اقدم لها. والله عيال تزلج. ايه اختار اثنين. ها؟ اثنين اختار يتزلجون؟ طيب لا احنا مو بتزلج. شوف انا بسوي حاجه. انا بختار اثنين يتزلجون، واحد يعاين معنا. ها يلا كلكم موافقين؟ ها طيب اثنين يتزلجون. اثنين يتزلجون. شوف ها الموضوع انت وياه اخر كلمه تقولها. كيف اخر كلام؟ يعني اذا غادرتنا اليوم ما إيه، تزوج. هذا برايم يعني. ابى ازعل عليك. تزعل عليه. طيب خليك انت. ها تعال. وش تقول اللي يتابعك عبر الشاشة؟ وين؟ ها؟ وين ما في احد. ما في احد؟ ما في احد. طيب عشان ما في احد انت ترجع. لا لا طب انا نرجع. الله لا يسامحك. ايش طلعت برا؟ الله لا يسامحك. طلعت برا. انت ليش ما تجينا؟ ها؟ برافو برافو. ليش ما يجي؟ خليك مستمع، خليك مستمع. حبيبي فصول فصول. هذا الشخص الرياضي هذا يتزلج. هو ليش ما يجي هذا اللي على يتزلج، هذا اللي مهتم بالرياضة. ها؟ هذا اللي مهتم بالرياضة. اقول فوبيا. فوبيا ما من هذا مدني؟ ولا عليه. ها وصلنا عند التزلج اللي بيلعب من؟ انا. ها؟ انا بلعب. وانت؟ ها؟ هذا تزلج. ما اعرف. اي تزلج. وش وين مطار؟ وش مطرحت يا ابو عبدال؟ الالعاب هذيك. والله حمد ربك. والله العظيم. حمد ربك. والله العظيم رايحين فيها. فصول هذه تزلج ثلج تزلج ما هو مطارحه. عندي والله خابر. ها؟ احسب انها مطارحه. الله يعوضك. الله يعوضه هذا. اقول كل شيء تحسبونه غفص. ها؟ ايش تقول؟ ابو هذا زمان ابوي يشتري لي. هذه ايه. كم تاخذ حبه؟ 20 خلاص الاول. 20. يا يلا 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 يلا. ها؟ هذا خضر عشان احمي راسي. راسك ويش؟ تهاوش. بتهاوش ويش انت بهوش؟ راسك يا حبيبي. والله لا اعطيك واحدة بهودي. جهز نفسك. خلاص ما نقدر. والله ما ادري كيف. هذه هنا بالركبه بالركبه. بالركبه هذه. دقيقة يجي يعلمك الحين يلبسك. ها؟ ابغاها. ليه؟ ما احب. خلاص ابد ما كنسلها. كنسل. كنسل ركبه. كنسل ركبه. كنسل ركبه. يا ولد يلا. يا ولد يلا يلا. اقدر اقوم يا ولد. ها؟ اقدر اقوم. قم انت بعد. ما نقدر. نروح روح. انا تمسك نفسي. انا كذا الحين اروح هناك. ما عليك ما عليك. بسم الله. امشي. يلا يلا يا ابو عبد الله نبك. نبك تزلج. والله ممكن انكسر. ها؟ والله ما والله الله يكفينا شرك والله ما. ولد. يا ولد روح العب عن المساحة هناك واجد. ما شفت الثلج بحياتي. ها؟ اول مرة شفت الثلج بحياتي. طيب العب عادي وش المشكلة؟ ولد. ابشر كذا اقطع. طاح خوينا الثاني. ما تجلس حتى. يا ولد هذا خط ما شاء الله غطى على كل شيء. قم يا فهود. روح روح العب روح. انا عاشي هذيك كيف تلعب ما شاء الله عليه. متعلمة. ولد علامك يا ولد. يا ولد والله انت ما تثبت عمرك ليه؟ لا والله ما اعرف لها. مرة. ولد علامك يا ولد. يا ولد والله انت ما تثبت عمرك ليه؟ لا والله ما اعرف لها. مرة. ولد علامك يا ولد. يا ولد والله انت ما ساعة. الله يبارك ساعة. يلا روحوا روحوا يا عيال روحوا من وراكم. اي لا تطيح والله احنا بلا اشبك. والله احنا بلا اشبك علي ندر. انا وش خلاني وش جابني هني؟ والله لا. اضرب بس. اي مدير. اي مدير. والله سيارة انت تبع اي طريق ب 35 مليون. والله اني على خراج الحين. انا خليني اطلع من هنا بس. يلا يا عليان. ايه يا عليان ايه روح بالزاوية. ما شاء الله عليها. ايه يا عليان ايه. بس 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 بس. كم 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 كم. قم. يلا يلا. كنت على امك الله يهدي بالسلام. سلام سلام يا عليا، سلام سلام. ول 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 ول. وش تقول؟ ايه سهلة، ما يبال ما يبال شيء. انتصار انتصار ابشرك. روح روح، لا تجي عندي، روح هناك، روح هناك، تعال. شوف كيف تلها. يلا يلا يلا، روحوا انتم، روحوا هناك، روحوا هناك. ايه روحوا هناك، روح هناك، روح العب هناك. ايه يا رب انه يطيح، يا رب انه يطيح، يا رب يا رب انه يطيح. ابى اضحك، ابى اضحك يا اخوان لو يطيح. ايه معاك، روح. ايه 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 ما شاء الله عليك. يلا يا رب انه يطيح، يا رب انه يطيح. يلا يا رب انه يطيح، يا رب يا رب. عايش يعني. اقطع تعالي جنب. قم قم قم، الله بسيطة. انا تضحك. راح انت تلعب بعد، تلعب. الله يقلعك يا عليا. بسيطة والله، بسيطة يا ابو متى، بسيطة. راح انت بعد، روح. انا يلا يلا. الحمد لله على السلامة. اوه رجلي. علامك. مبسوطة اليوم. ها؟ يا لا تضرب. انت خلي مكاني امشي. لا خلي العام البكا. العام. يلا يلا ما عليك بس ما جيت نبكر. الله يقطعني روح معك. بس شوي يا ولد، شوي شوي. شوت. شد عمرك نعم. الحديدة حديدة يا ولد. اي والله بتقطع. انتبه انتبه. اوكي. تقطع. ولد ما تطلع. والله ما تعرف، ما تعرف. ما تعرف. ما هو. ايه. انا قطعها قطعها. مدير. مدير. هذا يقطع. هذا يقطعها. انت كل السباق. لا ترى سهل، تركب لا يبكي علينا. ها خلصتوا؟ لا لا خلاص خلاص متزلج. لا باقي العشاء. باقي العشاء. عنو يا ولد انا. صور صور صور. ماكدونالدز. هذول مخسرين والله، خسائر خسارة قوية اقسم بالله. تبون ماك؟ اي ماك. ماكدونالدز. ماكدونالدز. بس اسمه شو اسمه؟ ها؟ شو اسمه؟ ماكدونالدز اسمه. ما اعرفه هذا ماني حافظ. يلا يا اخي خسرانة اليوم. يا ولد من قالك تدينا double ماك. ها؟ بس اسمه. ايوه عطني واحد double ماك chicken spicy. double ماك chicken spicy الفصول. وانت ما هو؟ ماك chicken spicy. عادي ولا spicy؟ عطني واحد ماك chicken spicy عادي بدون double. spicy هسه ما عادي. spicy spicy ما في عادي. حبيبي واحد double ماك chicken spicy. ايوه. واحد ماك chicken spicy. وجبات. اي كله وجبة. وانت خلوه. عطني وجبة جديدة. وعطني واحد وجبة جديدة. وش اسمه؟ وجبة جديد؟ اي شو اسمه هو؟ crispy. crispy. واحد crispy. ثاني؟ خلاص كله وجبة. بالضبط. يا تقول تكفى تكفى الدعم. يعني الحين اذا جاوبت انا إيه؟ هي فقره اسئلة. هي فقره قلت اسئلة، قلت قلت خلها سؤال واحد يفصل من ايفون برو ماكس 15 تيتانيوم. سلام. اذا جاوبت انا، اذا جاوبت انت ياخذ الايفون فصول. اي مصير فصول عند من؟ عندك. حاول تجيبه. طيب ابشر ابشر ابو عبد الله. يا ماجد ها. فصول لا تغشش. انا يا ماجد وش الشيء؟ دقيقة خل عشان سهل. ايه امسك امسك. وش الشيء ها اللي ايه اذا وش؟ ايه وش الشيء اللي تعيش عليها الناس كل ابوها؟ وش هذا؟ ماجد بس جاوب. انت الحين تعيش عليها الناس كل ابوها؟ ايه الانس والحيوانات وكلها بالايام ما تعيش. انا اتوقع لا حد يغشش في الصور. انا اتوقع حمة الحاشي. الله ما لي دخل، ما لي دخل. الله لا يوفقك. ليه؟ الله لا يوفقك. اعطي جواب انا ما اعرف. يلا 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 انزلوا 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 انزلوا. انا من خويك. حبيبي انزل انت يلا. انزل انزل انزل، جوعانة تقول لا. يلا يلا انزل، خليك خلود بوديك. عطني بيبسيه. اي صدق. يلا سك الباب سك الباب. يلا نشوفكم على خير يا شباب. هلا هلا. طلع بيبسي يا ولد. اصبر علي يا اخي. ابى جيب البيبسي ماني فاضي لك، جوعاني جيب البيبسي. يا ولد هات هات. هات هات. لا عطنا واحد البا خلود. لازم ما يستاهل. دقيقة وش لازم؟ دقيقة هات هات. يلا اخذ يلا مشفوح انت. يلا يلا يلا. العلم. يلا يلا هذا اسعد لحظات. يا الربع ربع ساعة إن شاء الله بفك بث جاكم. الله يحييكم. يا الربع. يا مكيف برد علي.